هيدا بيي بضل رايق، بيخليني اعمل اللي بدي اياه وما بيقول لي شيء. وهيدي امي بتضل تعيط علي كثير، بتسالني اسئلة وبتضل عم بتحقق معي، وبس بدي اظهر شي محل الصالون بيتحول على غرفة تحقيق. يعني شو بدي اقول لكم، الاكل كتير ممنوع، النوم كتير ممنوع، اذا بدي اظهر هيدي كمان ممنوع. منطق الاهل ما في حدا يفهمه. مثل ما في مرة جربت اظهر بس اهلي ما خلوني. امي في اظهر شوي؟ لوين؟ بس قزدورة صغيرة على الدكان. مشان الساعة 12 بيكون مسكر الدكان، ولا ما فيك تظهر. بس رفقاتي كلهم ظاهرين هلا. بس اسكت، ما رح تروح لمحل، شو رايح تعمل؟ يا عمي بدي اروح شوي على الدكان. ايه ايه، بس اخر مرة قلت لنا هيك ورجعت طلعت على القمر. بتعرف لما كنت بعمرك كنت اكل على القليلة 5 بندورات جزر وخيار قبل ما اتعشى. ليش عم تاكل شيبس مرة تانية؟ يا امي اتركيني اكل. اتركك؟ انت لازم لك سلطة مش شيبس. خليني اقول لك شو المنيح لصحتك. بدك سلطة، بندورة، خيار، جزر، موز، بصل. طيب رح اكل خضرة بعدين. وبدك تشرب 10 كبايات مي كل يوم. مع مين عم تحكي بهالوقت؟ مع حدا. عن جد؟ خليني اشوف. يا امي هيدا شيء شخصي. شيء شخصي؟ شو في شيء شخصي على message بسيط؟ شو عم تخبي؟ خليني اشوف. يا امي عم شوف الطقس. عم شوف الطقس. ايه؟ مين بيحكي عن الطقس هالقد؟ فرجيني شو عم تخبي. Oh my god, bro. Oh, hell no. يلا كول انصح لك شي شوي. ليش هالقد ضعيف انت؟ امي شبعت. شبعت؟ ايه ايه بلا مزح رح تجنني. بتعرف قد ايه تعبت طعام الاكل؟ كول بيي كول، الاكل للحمير. بس شو عم تخبره للصبي انت كمان؟ لك عم نمزح يا عمي. يلا امي بدك شي؟ وقف عندك، لوين رايح؟ رايح مع رفقاتي. مين ولوين واي ساعة راجع وشو لابس؟ معك مفتاح؟ معك مصاري؟ تليفونك معك؟ دقيت لعمتك؟ خبرت ابن عمك انك فالي؟ يا امي ابن عمي عمره سنة. ايه ويعني؟ طيب ايه معي كل شيء. يلا انا فالي، انتبه على الطريق ما تحكي مع حدا. يا امي كل مرة بتقولي لي هيك. okay okay ما تنسى رح ضل عم دق لك كل 10 دقايق تطمن عليك. شو هالهبل اللي عم تحضره؟ قوم دروس افتح شي كتاب. خلصت درسي يا بيي، عم برتاح شوي هلا. لا لا لا، الرياحة مش لإلك، لازم تقرا بعد كتب وتدرس أكتر، هيك بتنجح بالحياة. بس بتضل تقلنا الحياة قصيرة ولازم ننبسط فيها. ايه طيب قوم عن الصوفة بدي اقعد. امي في روح جزدورة مع رفقاتي. جزدورة مع رفقاتك؟ انت مش رايح لمحل حبيبي، بركي صار في هزة أرضية. شو بخصوص المدرسة؟ يا امي نحن بالصيفية، لازم على طول تاخد احتياط. شو هي؟ شو عم تاكل؟ بدك تنزع صحتك؟ كلها برجر يا امي، كلها برجر. شو مفكر هيدا اكل؟ وين اكل البيت اللي بعمله انا؟ الرز، السلطة، قعدت كل النهار بالمطبخ تخلص الاكل. يا امي جعان، ما فيك تعيش على هيك اكل، اذا بتضل تاكل هيك رح يهر شعرك. شو عم تعمل؟ ليش عم تاكل بهالوقت؟ امي عم باكل شي خفيف. شي خفيف؟ بنص الليل؟ شو انت جردون؟ ليش بتضلك على طول عم تاكل؟ ايه ايه بدي اصير مثل الجردون، وكمان ما بجوع كثير بالنهار، انا جعان بالليل. شو بدك تنزع نومك؟ بدك تنزع بطنك؟ يا عمي كم مرة قلنا لك؟